وصلنا للحلقة الثالثة من انفورنيشن. إذا عم تحبوا المضمون تابعونا مع سبسكرايب على اليوتيوب شانل ولايك وشير. بالحلقة الماضية شفنا كيف ركب الاقتصاد بعد الحرب دغري، وتراكم الدين العام بدون استثمار بالإنتاج ليصير في فرص عمل وتصدير للبضاعة، وصار أغلب اللي بنستهلكه مستورد. فالمشكل الأساسي مش إنه الدولة مكسورة، هو إنه لازم نضل نجيب دولارات لندفع فايدة الدين ولنستورد أغراض. بهالحلقة رح نفوت بشوية تفاصيل أكتر عن المالية العامة، يعني الدولة عشو بتصرف ومن وين، من خلال مثلين. أول مثل هو من التسعينات لما مثل هلأ خفوا الدولارات والكل كان خيفان على الليرة، والتاني من صوب 2008 من بعد ما كان غلي سعر النفط وفات دولارات كتير على البلد من التحويلات. وإذا عم نقول إنه أساس المشكل مش بالمالية والحسابات، بينحل إذا صار في مصاري؟ وهل بيفيد إذا الدولة قررت تخفف مصاريفها؟ يعني تتقشف؟ خلينا نشوف شوية أرقام. ديون الدولة زادوا من 92 لليوم من 2.5 ل 96 مليار دولار، ضمنها 7 مليار مخبيين، يعني دفعات متواجبة على الدولة للضمان ولناس كتار وهي مطنشة عليهم. ولأنه نتدينوا من البنوك بفوايد عالية صاروا مدفعيننا فايدة عليهم 81 مليار دولار، يعني دافعين فوايد تقريبا قد قيمة الدين. طب يعني شو كان في داعي للدين أساساً؟ لنشوف كيف تركب علينا هالضرب. الضرايب يلي دفعناها من وقتها لليوم 157 مليار دولار. قديش صرفت الدولة؟ كل مصاريفها 164 مليار، يعني فرق 7 مليارات مش 96. ولولا الإعفاءات والتسويات على الضرايب والتعديات مع الحرامية كانت الدولة حصلت أكثر من كل شي صرفته. لكن الدين منه نتيجة عجز ميزانية، يعني إنه الدولة عندها مصاريف أكثر ما بتحصل من الناس. الدين نتيجة عجز وأذية يلي داروا البلد وخربوه. ومش بس هيك، على القليل 30% من المصاريف كانت تنفيعات بالتلزيمات والتوظيفات للأزلام والأصحاب وعم شريعة مش شغالة ومش نافعة. بالنتيجة الخدمات الحقيقية يلي قدمتها الدولة ما بتطلع أكثر من 115 مليار دولار بكل هالفترة. وبما إنه هالخدمات يلي عم ندفع حقها ما عم توصلنا، رجعنا اضطرينا ندفعها مرة تانية للمي والكهرباء والدش والمدرسة الخاصة وتسليح السيارة من الجوار والبنزين الزيادة بالعجقة. هالمبالغ هي مثل ضريبة إضافية، لأنه لو الدولة بتعمل شغلها ما كنا تحملنا هالكلفة يلي قيمتها 69 مليار دولار. زيادة على هودي في الدين العام، هو منه دين على الدولة، هيدا دين علينا رح يدفعونا إياه، أو هيك فكرون. بالمقابل الدولة وزعت لأصحاب البنوك ولأصحاب الرسامين الكبيرة بحجة فايدة الدين 81 مليار دولار. بين الضرايب يلي دفعناها وبين الدين العام يلي واقع علينا وبين المصريات يلي دفعونا إياها لنعوض عن غياب الخدمات العامة، اتاخد منا 315 مليار دولار. مقابل شو؟ أنجأ 115 مليار خدمات عامة فعلية، تلت يلي اتاخد منا هالقد. الباقي شو؟ تنفيعات للأزلام والبنوك والأصحاب 130 و69، حوالي 200 مليار دولار. مستغربين ليش الناس مديونة؟ ليش ما ملاقي شغل؟ وليش بيقولوا إنه الدولة مكسورة؟ تعرفوا إنه بال96 كانت الكهرباء تجي تقريباً 24 على 24، كان الدين العام وصل لل 15 مليار دولار وتقريباً كله بالليرة اللبنانية. بعد ما انكب مصاري مش بس على إعادة الأعمار بس كمان على التنفيعات وفايدة الدين، خلصوا الدولارات وقرروا اللي كانوا بالسلطة بوقتها يلي عفوقها بعدهم تقريباً هن ذاتهم مع كم حدا جديد، إنه التقشف هو الحل، يعني تخفيف مصاريف الدولة. وقفت كل الاستثمارات بالقطاع العام، حتى التوظيف، المعاشات تجمدت والبنى التحتية صارت حالتها تتدهور، ومن وقتها صرنا بندفع فاتورتين لكل شيء، وصارت الكهرباء تنقطع أكتر. مشكلة الكهرباء مش الخطة، أسهل شيء نعمر معمل، بس من وين منجيب دولارات لنشغله ولنشتري فيول؟ يعني التقشف خلى الخدمات العامة
مثل الكهرباء والبنى التحتية، والحقوق مثل التعليم والتغطية الصحية والعمل يصيروا حلم لقسم كبير من اللبنانيين، أو تربيح جميلة من خلال تنفيعها على حساب زعيم طائفة أو منطقة. صوب 2008 من بعد ما سعر النفط علي وكنا عايمين بالمصاري من وراء التحويلات اللي اجت من برا، بدل ما نستفيد من الفرصة ونبطل تقشف ونستثمر بقطاعات منتجة وبالخدمات الأساسية والتقديمات الاجتماعية، إجمالاً هالمصاري انحطت بالبنك. بس البنك ما بخبيهم بعلبة، بوظفهم بغير محل ليطلع ربح ويعطي فوايد ليلي حطوهم. وصارت الدولة تضيع المصاري أكتر بكتير من حاجتها. ليش؟ تتنفع البنوك. يعني لما في كتير مصاري عم تجي من برا، بتزيد التنفيعات للأزلام والأصحاب من ميلة، وبيزيد الدين للنفع البنوكي من ميلة تاني، وهيدا بيسموه ازدهار. لشو؟ ليعمموا منطق الرشوة والاستزلام. ولما بيخفوا المصاري مثل بال96 وكمان مثل اليوم، بيزيدوا الضرايب وبيخفضوا أكتر الخدمات العامة، وهيدا بيسموه تقشف. ليش؟ ليعيشونا بمنطق القلق والابتزاز، النقوع على الانهيار. وبين موجة رشوة وموجة ابتزاز فكرن إنه المجتمع بيستسلم والناس يا بتيأس يا بتفل وبيبقوا هن بالسلطة. هيدي هي قصة الدين الحقيقية. عم يحكوا اليوم بتخفيض المعاشات وزيادة الضرايب كيف ما كان، بركي ليخففوا لنا من استهلاكنا وبيخف الطلب على الاستيراد والدولار، وكرمال هيك اضطروا يوقفوا القروض. تقشف بهيك نظام كمان مرة ما بيطال إلا الأضعف، مع تقسيم الناس أكتر وأكتر بين فئات وطبقات، بين موظفين وجيش ومتعادين ومتعاقدين، بحجة إنه الدولة مكسورة وإذا ما خففنا العجز بيطيروا مصريات صدر، بينما هودي منن إلا دين زيادة ليشتروا فيهم هالمرة وقت. بس الوقت عم بيصير أغلى وأغلى، لأن إذا إجوا هالمصريات لما يرجعوا يخلصوا بين اللي هاجر وبين اللي بقي وصار غرقان بديون، منكون خسرنا المجتمع. الأزمة مش آخر الدنيا وفيها تاخد أشكال مختلفة، المهم كيف منتعاطى معها. صرتوا سامعيننا كتير عم نقول توزيع عادل عقلاني وهادف للخسائر. شو يعني؟ يعني سياسة اقتصادية اجتماعية، دولة عن جد بتاخد بهالوضع إجراءات لتمول بالدولارات اللي بقيوا أغراضنا الأساسية، قمح ودواء وفيول، وخلي اللي ربح كتير من 30 سنة لهلأ قطاعات الريعية البنوكي وتجار الأراضي يتحملوا هن اليوم، لأنهم بيحملوا بلا ما ينهاروا. من خلالهم فينا نحمل القطاعات الإنتاجية اللي بقيت والفئات الأضعف اللي معرضة تهاجر أو تخسر أبسط حاجاتها الأساسية. معليش إذا يلي زادوا مصرياتهم 200 مرة ب30 سنة ينقصوا شوي، بينما اللي رح يوصل يوقف بالصف ليشتري ربطة الخبز ما يموت من الجوع ويدفع هو الضريبة، لحتى نقدر نتخطى الأزمة بدون ما نخسر المجتمع، ولنوقف التقشف يلي هدفه يخنق الناس أكتر، لنبني اقتصاد مش مدمن على الدولار وفي صناعة وزراعة، ولبلد شبابه بيبقوا وبيشتغلوا فيه وبيطوروه.